السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نكملوا التصحيح ديال الكونترول فينال اناليز اس 1 اس ام بي سي ديال لاني 2020 2021 بالنسبه لا فاكولتي دي سيونس غابا. من بعد ما شفنا ليكزارسيس الاول والثاني، دابا غادي نشوفوا ليكزارسيس 3. L'exercice 3 تيقول لنا soit f la fonction donnée par f de x égale à ln de 1 plus x au carré. La première question كتقول لنا donner le développement limité de f en 0 à l'ordre 3. إذا هنايا غادي نديرو développement limité. La fonction اللي عندنا on a f de x, la fonction اللي ندير لها développement limité هي ln de 1 plus x au carré. هنايا عندنا la fonction ln وحنا ديجا كنعرفو بلي راه عندنا واحد développement limité usuel ديال لا فونكسيون ln اللي هو ln de 1 plus x اللي كيساوي x moins x au carré sur 2 plus x à la puissance 3 sur 3 plus 0 fois x à la puissance 3. يعني لحقاش هنا طالبين منا لوردر 3. اذا نحبسو حد هنايا. إذا حنايا هنايا عندنا ln de 1 plus x وهنايا راه عندنا ln de 1 plus x au carré. إذا هنا شنو نديرو؟ غادي نديرو واحد شونجمون د فاريابل، يعني on pose grand x égale petit x plus x au carré. هنا نحولها من petit باش يبانو هاكا. إذا on pose grand x égale à x plus x au carré avec quand x طون فير زيرو غتكون عندنا كرون اكس حتى هي طون فير زيرو. الا عوضناها بزيرو راه بجوجهم غادي يطيحو في الزيرو. الوغ هنايا شنو غادي نديرو؟ هنايا عندنا ln de 1 plus x égale à x moins x au carré sur 2 plus x à la puissance 3 sur 3 plus 0 fois x à la puissance. إذا هنايا شنو غادي ندير؟ فيما غادي نلقى كرون اكس غادي نعوضها باكس بلس اكس او كاري. اذا عندنا اكس كتساوي اكس بلس اكس او كاري وعندنا اكس او كاري سور 2 عندنا موان اكس او كاري سور 2 شنو كيساوي؟ كيساوي موان زان دومي فوا اكس بلس اكس او كاري اللي كتساوي هنايا ملي غادي نديرو هنايا او كاري غادي تعطينا هي موان زان سور 2 فاكتور دو اكس او كاري بلس 2x à la puissance 3 plus x à la puissance 4. من بعد عندنا x à la puissance 3 sur 3 شنو كتساوي؟ كتساوي 1 sur 3 fois x plus x au carré fois x plus x. هنايا فرقتها باش نجبد هادي بالزربة اللي غادي تساوي لنا هي moins 1 sur 3 fois x au carré plus 2x à la puissance 3 plus x à la puissance 4 فاكتور دو x بلس x او كاري. انا خاصني ندير واحد او كاري هنا. اذا غادي نحسب هاد لو تيرم هذا شنو يعطيني علاش درت موان تكون عندنا 1 سير 3 فاكتور. هنايا باش من هنا نبداو نيليمينيو حنا طالبين منا لوردر 3 لوردر 3 يعني اللي لقيناه فوق لوردر 3 غادي نضربو عليها. مثلا هنايا عندنا x او كاري داخله 2x على بويسونس 3 داخله x على بويسونس 4 ما داخلاش يعني غادي تحيد. اذا هنا شنو يبقى ليا؟ تكون عندنا 1 سير 3 x فوا x او كاري هي x على بويسونس 3 راها داخله x فوا x على بويسونس 3 هي x على بويسونس 4 ما داخلاش x على بويسونس 5 ما داخلاش x على بويسونس 3 فوا x على بويسونس 2 ما داخلاش x على بويسونس 4 ما داخلاش. إذا تبقى لنا هي 1 sur 3 fois x à la puissance 3. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نجي لهنا الفوق نمسح هادي. إذا développement limité ديال ln de 1 plus x au carré شنو غادي يساوي؟
قلنا غادي يساوي هو إكس، يعني غادي يساوي إكس بلس إكس أو كاري موان زان دومي فوا إكس أو كاري بلس 2x على بويسونس 3 ياك بلس 1 sur 3 x à la puissance 3 plus x pardon plus 0 fois x à la puissance 3. اذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديالنا. غيبقى لينا نديرو ليه التبسيط. غنمسح هنايا اذا نديرو غير التبسيط دابا. شنو عندنا اكس بلس هنايا عندنا اكس او كاري موان زان دومي اكس او كاري، تبقى لنا ان دومي اكس او كاري. هنايا غادي تكون عندنا موان اكس على بويسونس 3 وهنايا ان سور 3. اذا غتكون عندنا موان اكس على بويسونس 3 بلس ان سور 3 اكس على بويسونس 3 بلس 0 دي اكس على بويسونس 3. هنايا غتكون عندنا اكس بلس ان دومي اكس او كاري. هنايا ملي غادي نديرو توحيد المقام غتبقى لنا هنايا 3 على 3. اذا غتبقى لنا موان 2 x à la puissance 3 sur 3 plus 0 de x à la puissance 3. On accepte ln de 1 plus x au carré. يعني développement limité ديال ln de 1 moins x لا هنا باردون plus ln de 1 plus x au carré شنو كيساوي؟ كيساوي لنا هو x plus 1 demi x au carré moins 2 sur 3 x à la puissance 3 plus 0 de x à la puissance 3. La question الثانية كتقول لنا déduire l'équation et la position du graphe de l'application par rapport à sa tangente en 0. يعني خاصنا نقلبوا على l'équation de la courbe de la fonction f. L'équation de la courbe اللي كنرمزولها ب CF en 0 et dans les parts تيكون عندنا CF تتساوي y تتساوي باردون عندنا f prime de x0 fois x moins x0 plus f de x0. إذا هنايا هاد x0 اللي عندنا افيك x0 هنايا كتساوي 0 لحقاش قالك اون 0. إذا y شنو تساوي لنا؟ f prime de x0 ملي نديرو الاشتقاق غادي تعطينا هي 1 مضروبة في x moins 0 plus f de x0. يعني هنايا إلا عوضنا بزيرو تبقى لنا ln دو 1 اللي كتساوي 0. الوغ غتكون عندنا y égale x. هنايا سي دو اف هي y égale x. هاد y égale x راه هي ليكواسيون ديال لا طونجونت. يعني نقولو سي لا طونجونت اون 0. نمسح هنايا إذا لقينا لا طونجونت ديالنا لا طونجونت لقيناها هي y égale x. من بعد دابا غادي نشوفو la position du CF par rapport à y اللي هي لا طونجونت ديالنا par rapport à y. باش غادي نقلبو على لا بوزيسيون شنو تنديرو؟ غادي نديرو f de x لا فونكسيون ديالنا f de x موان هاد لا طونجونت هادي اللي هي y. يعني شنو تكون عندنا f de x الديفلوبمون ديال ln لقيناه قبيله هو x plus x au carré sur 2 moins 2x à la puissance 3 sur 3 وهنايا y عندنا égal à x نديرو هنا
استغفر الله العظيم هي موان إكس. إذا غتمشي لنا هاد إكس مع هنايا، إذا غتبقى لنا هي إكس أو كاري سيغ دو موان دو إكس على بويسونس تروا سيغ تروا اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. ألوغ إذا حنا لقيناها ستريكتومون بوزيتيف غادي نقولو ألوغ اف دو إكس موان إيكغيك راها ستريكتومون بوزيتيف، دونك عندنا لا كورب سي اف et au-dessus de y.